وقفي. مين أبوي؟ من حقي أعرف أنا بنت مين. أنت بنتي. برقتنا نحن هم ببشاعتهم دايما منتعاكس. طبعا نحن هم نحن. نفس شهيق زفير أميرة نص. كلنا كنا متوقعين هيك شيء. أنا ما كنتش مصدقة.